بقالي. فعلا تستاهل كويس. شوف دي. انت جبت البورتريه ده منين؟ ايه رايك حلو مش كده؟ مين اللي رسم؟ معرفش. امال جبته ازاي؟ انت فاكره مرسوم من امبارح؟ بص للتاريخ كويس. 68 نادر الرفاعي. مين نادر الرفاعي؟ ايه؟ عجبتك اللوحة بتاعته؟ انا اعرف رسامين الستينات كلهم بس ما سمعتش عن نادر الرفاعي ده. اللي سمعته انه كان رسام شاطر واختفى فجأة. اختفى؟